السلام عليكم متابعين صفحة حي واد وشايح العتيق. اليوم رانا في حي واد وشايح شارع ألف عند خونا عبد النور طويبق، arrivage جديد تاع الكباش، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم عند خونا عبد النور طويبق. نقطة البيع حي واد وشايح شارع ألف، حي واد وشايح شارع ألف كيما centre médical. ما شاء الله، ربي يبارك خويا رضا، تأثيرت هذه، ربي يبارك، الصفا واللحم، ربي يبارك ان شاء الله. Les prix كل واحد والسومه تاعو، هو يقول bon ماشي هادوما، هادو راهو يقول كاين من 85 86، كاين 88، كاين هنا حتى 95. هادوما كاين 95، وهادوك الصغار اللي وريناهم لكم قبل، هادوك الصغار او يقول 55 6 64 63. تما الكباش هنايا راهم من 6 ملايين حتى ل 95. هادو لا اللي رانا نوري لكم فيهم هادوما باعهم ب 85 86 حتى ل 95. هادوما تباعوا حتى ل 95 خاوتي. نقطة البيع حي واد وشايح شارع ألف عند خونا عبد النور طويبق. مرحبا بالجامع.